تغدرتي في اقرب الناس اليك. جبتيها من الاعماق. صحيح. تغدرتي الناس قرب ليك. وبزاف بالجهد تقصحت وترونات حياتي وتشتت شملي وبزاف ديال الحوايج. كتنظمي سهرات ماجنه، سهرات خايبة. بصحتي. صحيح. نعم. لا بصحتي، ولكن خطا هاد الهضرة ما كايناش. قلتي بصحتك. اذا بصحتي. وفينا هو المشكل الا كانت هاد السهرة الماجنه ولا ماشي ماجنه؟ لا بصحتك. عاود صحيح. بصحتي. لا والله حتى خطا وحق الله. وبالعكس تعرضوا عليا بزاف ووصلوا معايا واحد المبالغ اللي ما عرفت اشنا هي، ولكن ما قدرتش. سهرات خاصة. خفت من المشاكل. خفت، ما نكذبش عليك. اذا تعرضتي للتحرش. يا ويلي. صحيح. عصيتي عائلتك وتبعتي الغنى. ما بغاوش. انا ما عندي حتى.